امرأة تستر بدنها، امرأة تعرف الله سبحانه وتعالى، امرأة صوامة قوامة. لا يريدون أن يروا هذا النوع من النساء، ولذلك هم يغتاظون ومتغيظون ويتقززون من مظاهر الشرع. فالمرأة الصالحة بالنسبة لهم، راه من الكتابات ديالهم كنشوفوها، المرأة الصالحة في المرجعية العلمانية شكون هي؟ ديك اللي كتسكر، وديك العريانة، وديك اللي كتزني، وديك في الصباح كاينة مع واحد وفي العشية مع الآخر وانت غادي، وديك اللي كتمارس الجنس مع هذا وتمارس الجنس مع هذا، والزواج ما عندها ما دير به، لأنهم كيعتبروا المؤسسة الزوجية سجن للمرأة. ولذلك المرأة عندهم أنه من الأفضل أنها ما تزوجش، تكون في الصباح مع واحد وفي العشية مع الآخر والغد ليل آخر مع ثالث وبعده مع رابع، وهي غادا هكا. هذه هي المرأة الصالحة من خلال المرجعية العلمانية.